وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما صلوا عليه. وينصرك الله نصرا عزيزا. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. صلوا عليه. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القوي سلطانه الواضح برهان والموصوف في الوجود كرمه وإحسانه. تعالى مجده وعظم شانه. خلق الخلق لحكمة وطوى عليها علما وبسط لهم من فائض المنة ما جرت به في أقداره القسمة. صلوا عليه. فأرسل إليهم أشرف خلقه وجل عبيده رحمة. تعلقت إرادة الأزلية بخلق هذا العبد المحبوب. صلوا عليه. فانتشرت آثار شرفه في عوالم الشهادة والغيوب. فما أجل هذا المن الذي تكرم به المنان وما عظم هذا الفضل الذي برز من حضرة الإحسان. صورة كاملة ظهرت بهيكل محمود فتعطرت بوجودها أكناف الوجود وطرزت برد العوالم بطراز التكريم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. تجلى الحق في عالم كرسه الواسع تجليا قضى بانتشار فضله في القريب والشاسع. فله الحمد الذي لا تنحصر أفراده بتعداد ولا يمل تكراره بكثرة ترداد حيث أبرز من عالم الإمكان صورة هذا الإنسان. صلوا عليه. ليتشرف بوجوده الثقلان وتنتشر أسراره في الأكوان. فما من سر اتصل بقلب منيب لا من صوابغ فضل الله على هذا الحبيب. يا لقلب سروره قد توالى بحبيب عم الأنام نوالا. جل من شرف الوجود بنور غمر الكون بهجة وجمالا. قد ترقى في الحسن على مقام وتناهى في مجده وتعالى. لاحظته العيون في منزلة بشرا كاملا يزيح الضلالا. وهو من فوق علم ما قد رأت رفعة في شؤونه وكمالا.
فسبحان الذي أبرز من حضرة الامتنان ما يعجز عن وصفه اللسان ويحار في تعقل معانيه الجنان انتشر منه في عالم البطون والظهور ما ملأ الوجود الخلق نور فتبارك الله من إله كريم بشرتنا آياته في الذكر الحكيم ببشارة لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فمن فاجأت هذه البشارة وتلقاها بقلب سليم فقد هدي إلى صراط مستقيم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تعرب بها اللسان عما تضمنه الجنان من التصديق بها والإذعان تثبت بها في الصدور من الإيمان قواعده وتلوح على أهل اليقين من سر ذلك الإذعان والتصديق شواهده واشهد أن سيدنا محمدا العبد الصادق في قوله وفعله والمبلغ عن الله ما أمره بالتبليغ للخلق من فرضه ونفله عبد أرسله الله للعالمين بشيرا ونذيرا فبلغ الرسالة وأدى الأمانة وهدى الله به من الأمة بشرا كثيرا فكان في ظلمة الجهل للمستبصرين سراجا وقمرا منيرا فما أعظمها من منة تكرم الله بها على البشر وما أوسعها من نعمة انتشر سرها في البحر والبر اللهم صل وسلم بأجل الصلوات وأجمعها وأزكى تحيات وأوسعها على هذا العبد الذي وفى بحق العبودية وبرز فيها في خلعة الكمال وقام بحق الربوبية في مواطن الخدمة لله وأقبل عليه غاية الإقبال صلوا عليه صلاة يتصل بها روح المصلي عليه به فينبسط في قلبه نور سر تعلقه به وحبه ويكتب بها بعناية الله في حزبه وعلى آله وصحبه الذين ارتقوا صهوة المجد بقربه وتفيأوا ظلال الشرف الأصلي بوده وحبه ما أطر الأكوان بنشر ذكراهم نسيم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل على سيدنا محمد طيب القلوب ودوائها وعافيته أبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى
وبادر بالشفاء للكريم جد بالعوافي وبادر بالشفاء للكريم اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. يا ربنا يا جزيل العفو يا ارحم رحيم جد بالعوافي ولا تكشف على العبد خيم ولا عبد الققيم بقلب سليم قريبنا مصطفى بحسن يكرم غريب قريبنا المصطفى بحسن يكرم غريب اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. الله يغفر البلاء ولا نشوف اللئيم ساعتنا كلها تعبد لنا في نعيم بقائنا ونحسن كلنا في نعيم والدار الأخرى يقام مسكن جنان نعيم والدار الأخرى يقام مسكن جنان نعيم اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. عسى عسى الانكشاف يا ربنا قد تخيم يا ربنا يا كريم الوجه يكرم قريب جد بالشفاء والعوافي للذي مستقيم يا ربي يا حي يا قيوم جودك عظيم يا ربي
وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله ومنذ علقت به هذه الضرة المقنونة والجوهرة المسونة والكون كله يسبح ويمسي بالسرور وابتهاج بقرب ظهور إسراق هذا سراج والأنوم متشاوفة إلى بروزه متشاوقة إلى الالتقاط جواهر كنوزه وكل دابة لقريش نطقت بفصيح العبارة معلنة بكمال البشارة وما من حامل حملت بذلك العام إلا أتت بعملها بغلام من بركات وسعادة هذا الإمام صلوا عليه. ولم تزل الأرض والسماوات متضمحة بيد البراهيم ملاقات أشرف البريات وبروجه من عالم الخفاء إلى عالم الظهور بنت تنقله بالبطون والظهور فأظهر الله في الوجود ما جنى التكريم وبسط في العالم الكبير ميدان التشريف والتدين ببروج هذا البشر الكريم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. فهي إن أكرم أوان ولهذا الحبيب أعلنت السماوات والأرضون ومن بهن بترهيب وامتار الوجود الإلهي على أهل الوجود تزيد وألسنة الملائكة بالتبشير العالمين تيد. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. والقدرة غشبكنا هذا المستور ليبرج نوره كمل بعلام الظهور نورا بقى كل نور وأبدا لكم على من أتم الله عليه نعمة من خواص الأمة أن ينظر عند وجهه الأمة دانسا لجنبه بها المشهود ومشاركة لها بهذا السمات الممدود فهدرت بتوفيق الله السيدة مريم والسيدة آسيا وما هما من الهور العين من قسم الله له من الشرف بالقسمات الوابية فأتى الوقت الذي رتب الله على حضوره وجود هذا المولود فانفلق صبح الكمال من النور النعمود وبرج العبد المحمود ودعنا لله بالتعظيم والسجود. صلى الله عليك صلوات الله عليك. أشرق الكون بابتهاجا بوجود
واستضيء بجماد فوق في الحسن تفرد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام
أشرف الرسل محمد والسلام مستمر كل حين يتجلى صلى الله على محمد مرحبا صلى الله عليه وسلم مرحبا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وهنا برد صلى الله عليه وسلم من بطن أمه برجا رافعا طرفه إلى السماء معميا بذلك الربع إلى أن له شرفا على مجده والسماء وكان وقت مولد شير الكونين من الزهور سمراء ربيع الأول ومن الأيام يوم الاثنين وموضع ولادته وقبره بالحرمين وقد ورد أنه صلى الله عليه وسلم ولد محنونا مكحولا مقطوعا سراه توالت ذلك لشرفه عند الله عيد القدرة ومع بروجه إلى هذا العالم ظهر من العجائب ما يدل على أنه أشرف المخلوقين وأفضل الحبائب فقد ورد عن عبد الرحمن بن عوف عن أمه شفاع رضي الله عنهما قالت لما ولدت آمنة رضي الله عنها رسول الله صلى الله عليه وسلم وقع على يدي فاستهال فسمعت قائلا يقول رحمك الله أو رحمك ربك صلوا عليه قالت الشفاء فأضاء لهما بين مشرق والمغرب حتى نظرت إلى بعد قصور الروم قالت ثم ألبسته وأضجعته فلما أنسب عن غاشيتني ظلمة ورعب وقشعريرة عن يميني صلوا عليه فسمعت قاسلا يقول أين ذهبت به قال إلى المغرب وأسفر ذلك عني ثم آوداني رعب وظلمة والقصعري يرو عن يشاري فسمعت قائلا يقول أين ذهبت به قال إلى المشرق قالت فلما يجالي حديث مني على بال حتى ابتعثه الله فكنت من أول الناس إسلاما وكم ترجمت السنة من عديم المعجزات وباهر الآيات البينات بما يكذب بعديم شرفه عند مولاه وأن أين عنايته في كل حين ترعاه وأنه الهادي إلى صراط المستقيم اللهم صل وسلم واشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله
اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ولقد اتصف صلى الله عليه وسلم بمحاسن الأخلاق بما تليق عن كتابته بطون الأوراق. كان صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا وأولهم إلى مكارم الأخلاق سبقا وأوسعهم بالمؤمنين حلما ورفقا برا رؤوفا لا يقول ولا يفعل إلا معروفا له الخلق سهل ولفظ مطول على معنى الجزل. إذا دعاه المسكين أجابه إجابة معجلة وهو الأب الشفيق الرحيم باليتيم والأرملة. وله مع شؤونة أخلاقه الهيبة القوية التي ترتعد منها فرائس الأكوياء من البرية ومن نسر به تعتقد القوى المنازل وبعرف ذكره تطيبت المجالس والمحافل. فهو صلى الله عليه وسلم جامع الصفات الكمالية والمفرد في خلقه وخلقه بأشرف خصوصية. فما من خلق في البرية المحمود إلا وهو مطلقا عن زين الوجود. أجمعت في وصف الحبيب وشعنه وله العلا في مجده ومكانه. أوصاف عز قد تعالى مجدها أخذت على نجم السهام عنانه. وقد انبسط القلم في تدوين ما أفاده العلم من وقائع مولد النبي الكريم وحكايات ما أكرم الله به هذا العبد المقرب من التكريم والتعظيم والخلق العظيم. حسنا أن أمسك عنة الأقلام في هذا المقام وأقرأ السلام على سيد الأنام. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. وبذلك يحسن الختم كما يحسن التقديم فعليه أفضل الصلاة والتسليم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin wa barik wa sallim amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi hamdan yu'afina ma kafi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalika li wajhikal karimi wa ali admi salatanik. Bismillahirrahmanirrahim. Wa laman azar al fikru min dara'il awsafi al muhammadiyati wa qudan wa tawajjahtu ila Allahi mutawasilan bi sayyidina wa habib Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ayyaj'ala sayyifihi mashkuran wa fi lipihi mahmudan wa yaktuba amali bil amalil maqbulah wa tawjihi bi tawjahatil khalisati wasilatil mausulah. Allahumma ya man ilahi tatawajjahul amalu qafata udud zafirah wa ala babi azzati tahatul rihalu bataksyaha minhul buyurah al ghamirah tawajjuh ilaika
بأسرف الوسائل لديك سيد المرسلين عبدك صادق الأمين سيد محمد الذي أمانت رسالته العليم أن تصلي وتسلم على تلك الذات الكاملة مستودع أمانك وحفظ سرك وحمل رعايته ودعاتك الشاملة الأبي الأكبر محبوبي لك والمخصوص بشرف الأخبار في كل مجد من موطن القرب ومدهر قاسم إمدادين بعبادك وساكك وأسوس إرشادك لأهل ودادك سيد القونين وأشرف الثقلين العبد المحبوب الخالص والمخصوص منك بأجل الخصائص اللهم صل وسلم على آله وصحبه وأهل حضرة اقترب به من أحبابه اللهم إنا نقدم إليك جاه هذا النبي الكريم ونتوسل إليك بشرف مقامه العظيم أن تحلي توزن في حركاتنا وسكناتنا بين إنكاتك وأن توزن في جميع أطوارنا وتتقبل منتنا بجميع رعايتك وحسين واقعتك وأن تبلغنا من شرف القرب إليك وإلى هذا الحبيب ويتأملنا وتقبل منا ما تحركنا به من نياتنا وعملنا وتجعلنا في حضرة هذا الحبيب من الحاضرين وفي طريقه اتباعه من السالكين ولحقك وحكيم من المعزين ولأهدك من الحافظين اللهم إنا لنا أطماعا في رحمتك الخاصة فلا تحرمنا فظننا جميلة هي وسيلتك إليك فلا تخين بنا آمنا بك وبرسولك وما جاء به من الدين وتوجهنا به إليك مستشفئين أن تقبل المذنب منا بالغفران والمسلم بالإحسان وسائل بما سأل والمعلم لنا بما أمال ولا أن تجعلنا ممن نصر هذا الحبيب ووزاره وله وزهره وأمة ببركة وشرف وجهداتك ولدنا والدنا وأهل قردنا وأدينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والمؤمن بجميع الجهات وأمر رأيت دين قويم بجميع الأقطار وانصر ومعلم الإسلام والإيمان بأهلها مأمورة من نصور وكسب قربة المقربين واقضي دين المدين واغفر للمذنبين وتقبل توجه التائبين وانصر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين واكفي شر المعتدين والظالمين وبسط العدل بولد الحق بجميع النواهي والأقطار وإلهم بأيدين من عندك ونسر على المعادلين من المنافقين والكفار واجعلنا يا ربي بالحسن الحسين من جميع البلايا وفي الحرز المقين من الذنوب والخطايا وادمنا في العمل بطاعتك وصديقنا في خدمتك قائمين وإذا توفينا مسلمين مؤمنين واختم لنا منك بخير أجمعين وصل وسلم على هذا الحبيب محبوب للأجسام والأرواح والقلوب على آله وصحبه ومن إليه منسوب وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.